صبح صبح يا مش افندي. لا، الصوت وحش قوي يا مان. صبح صبح يا مش افندي. خلي المايك زي ما هو، خلي المايك زي ما هو يا عم. يا عم، طب تعالى كده. صبح صبح. وكده صبح صبح. وكده. حاسس ان انا عند دكتور الودان. اقول انف واذن وحنجره. صبح صبح. قول لي كده واحده، صبح صبح كده تاني. صبح صبح يا مش افندي. صبح صبح يا استاذ سمسم، ايه بقى احكي لي. كنت في مكان ما فقررت اخد دش. طبعا انا عارف ان هي اوريدي دي جملة غريبة. مش عيب، لا مش عيب، بس اه, هتشاركنا في الدش بتاعك؟ اتفضل. لا هشاركه في الدش بتاع ما في خلاص ما فيش حاجة، ما احنا كله على الترابيزة كله. مساحة مفتوحة. بلاش مفتوحة دي. كله بالصراحة والحب. المهم يا سيدي الفاضل، دخلت الحمام عشان اخد دش وانا تحت الدش الميه شغاله. عايز بقى اللي هو يعني امارس الطقوس بتاعت الدش. اللي هي ايه تغسل حضرتك؟ شعرك. اوكي، ماشي. مش عارف ايه، تتليف اللي هو اه، الحاجات الطبيعيه يعني اللي مخي اي راح انسان لبعيد، انا بيعملها. مخي راح لبعيد. اما انا عارف انت عندك مشكله، انت كل حاجه بتروح واخدها تحت وشمال مش عارف ليه. دي احلى حاجه. خلي نيتك سليمه يا ابن الناس. هحاول. اه، عايز تغسل شعرك بالشامبو وتعمل جسمك بالشاور جel والليفه وبتاع. وهي دي بقى دش عادي المصيبه. تستحمى، اه. بس المصيبه طبعا ان انا مش في الحمام بتاعي اه، انت كنت مسافر، اوكي. ومش لابس النضاره، ففوجئت ان في 12 منتج محطوطين قدامي اه، وانا مش شايف دين ولا واحد فيهم. طب فين يا اصلا. جماعه فين الشامبو وفين الكونديشنر وفين وبعد كده طبعا بقى فانت ايه، واقف تحت الميه واجيب الازازه تعمل وعمال ايه؟ اعمل ايوه، كده. كنت لسه هقول لك تجيب الازازه بقى وتروح حاططها قدام وشك كده جوه عينك عشان تعرف تقرا لا انا الكتاب. كده مش هشوف حاجه. فانت ايه بتحاول تدور على الكومفورتبل بوينت وضعيه، ايوه. اللي هو ايه على ديستنس، وتروح مركز جامد عشان تحاول يعني تجيب ويا دين المنتج ده ايه. ليه 12 ازازه؟ ده اكيد حمام واحده ست، صح؟ اه بس كده، عشان كده في 12 ازازه. يعني انا اوريدي خلاص انا تأقلمت واتبرمجت ان في شامبو وفي كونديشنر وفي شاور جel. ايه بقى ال 12 حاجه التانيين؟ ما هو في كذا شامبو وفي اكثر من نوع كونديشنر صح. وفي بلسم وفي بعد بعد. الشامبو وفي وفي قبل وفي شاور جel للجسم وفي فيس سكراب للوش وفي انتمت أيوه. سوب للحتت التانية. فانت في الاخر في 12 منتج. فطبعا كان بالنسبة لي مأساة. التجربة كانت تجربة سيئة جدا لان كمان مسألة العناية ديت انا يعني ايه لسه بتعمل لي فكرة ان انا ما بقتش بشوف زي الاول. اه، بتضايقني وانا. دي نفسيا بتاخد مني كده حاجة. بس هو انا بلبس نظارة من وانا 9 سنين، فانا ما بشوفش من زمان، فلا انا مش بتعمل لي مشكلة الحكاية دي خالص. لا انا الموضوع بالنسبة لي ريلاتيفلي قريب. لا، انا متأقلم مع الإعاقة بتاعتي عادي. انا بحاول. انا بحاول بس مش لما بيحصل موقف زي كده هوت لان انا بس انا خدت بالي اصل انا ساعتها في الاول انا ايه. طب ما انا عادة في الحمام عندي شايف كل حاجة وبعد كده افتكرت لا انا في الحمام انت انا عارف. عارف انا مكان عارف كل ده حاجة ايه وده ولون ايه وده كل ايه حاجة، ولون ايوه. كل حاجة خلاص انا مش ما بقراش ايوه، وانا في الحمام بالظبط. المنتج. ايوه. فافتكرت الصابونة النابلسي شاهين. اوسخ ريحة صابونة شميتها في حياتي. انت بقى برجوازي يا ومتعفن. عم، ولا برجوازي ولا متعفن، واستعملتها وكنت بضطر، بس بكرهها، ريحتها خرا وحشة جدا. انا عارف انها مفيدة جدا وطبيعية جدا وعظيمة. لو تعرف تشتريها دي ب 12 دولار يا استاذ. لقيتها في المطار في مطار القاهرة الدولي. ايوه. كانت ب 12 دولار. ما كنتش اوف. مصدق نفسي. اه، اه، اه. كنت تغسل بيها وشك تغسل بيها دي شعرك بتغسل بيها تغسل بيها شعرك طيازك. ووشك وكل حاجة. هي مفيش كفة شيء. هو ايتم مع الليفة. الصابونة ايوه. ايتم مع الليفة. الصابونة النابلس شاهين دي، بس هي النابلس شاهين دي اصلها قديمة قوي.
وكانت دايما بتيجي مع التموين، واهالينا بقى بطلوا يقفوا في الطوابير بتاعه التموين والكلام ده وقت الانفتاح، وبقى في بقى الصابونه الكامي والصابونه مش عارف ايه، كان في كام لوكس. ماركه، واللوكس حلوا محل النابلسي شاهين دي. بس انا كنت بكرهها الحقيقه، ريحتها وحشه قوي. انت عارف هي معموله من ايه او اساسها ايه؟ ده حاجه المفروض تبقى انت فاهم فيها زيت بقى. زيتون. الله ينور عليك. طب انت هي عارف نابلسي دي عارف مين اصلا نابلسي ده؟ ده اسمه محمد شاهين، اول واحد عمل مصنع في مصر. بس هي الصابون ده اخترعوه في نابلس في فلسطين من 1000 سنة. اسم الله عليك. اسم من الله 1000 سنة يا عليك. برنس. اسم الله وبعدين عليك. لما وصل مصر في أوائل القرن العشرين، هو محمد شاهين ده هو أول واحد عمل مصنع، فسماها نابلسي شاهين، صابونة النابلسي شاهين. وبعدين عملوها صابونة النابلسي فاروق عشان باسم الملك فاروق. لا يا راجل. وأم كلثوم ورشدي أباظة كانوا بيعملوا لها إعلانات وترويج، وكانت مكسرة الدنيا بقى في العشرينات والثلاثينات والأربعينات والخمسينات. أيوة، بس كانت مبسطة الحياة تماما. اه انا طبعا. انا انت عارف ان انا طلعت من الدش رحت مكلم اختي فقلت لها، يعني على اساس ان هي اكبر مني ب 12 سنة وحضرت جدتي اكتر بكتير، قلت لها طب هو كان في منتج تاني غير الصابونة النابلسي دي في الحمام بتاع تيتا؟ كان كان فيه. في صابونتين. يا راجل انا ما اعرفش بقى دي، انا فاكره في بس. صابونة اللي هي النابلسي، زيت الزيتون دي اللي احنا بنستخدمها في كل حاجة متعلقة بجسدنا. وفي وصابونة صابونة تانية. تانية نفس المنظر، بس دي اوكي. كانت بقى للمواعين والغسالة. اه صح، ايوه فبقول ايوه. لها الغسالة دي طيب انت بتحطي الصابونة في الغسالة؟ قالت لي اه بتبشرها. ايوه كانوا بيبشروا صح الصابون في الغسالة. هو صابونتين، والليفة اللي كانت انت بتستخدمها على جسمك تقدم شوية، تروح هي اللي بتعمل ليفة بيها مواعين. الاطباق. اه ليفة ليفة مواعين. مواعين. وكلها بقى ديد سكين ومصايب سودة. اه طبعا يا استاذ. وانت فكرك الاكل كان حلو ليه ساعتها؟ ايوه. ده كان ده بمخلفات البني بالفل. ادمين. ايوه، ما انت الديد سكين سيلز ديت طيب. والبلاك هيدز والوايت اه هيدز اه وبتاع دي اه. كلها دي ايوه. فليفر. اه طبعا، كل شفت احنا اهالينا بيريسايكلوا من اكتر من 100 سنه، مصريين من اوائل الناس اللي ابتدت ريسايكلينج ودلوقتي نصبايا 12 ازازه 12 ازازه اه 12 اه ازازه يا كفره. اه. 12 ازازه يا مفترين. وكلها كيميكالز، مفيهاش ولا حاجه طبيعيه. ودي عشان تحطها مش عارف على شعرك قبل ما تغسل شعرك، وبعد كده تغسل شعرك، وبعد كده تحطها على شعرك بعد ما تغسل شعرك، وبعد كده تحطها في شعرك تسيبه بقى قبل مش عارف ايه. ودي تغسل بيها تحت بطاطك، ودي تغسل بيها تحت صوابع رجليك. ايه يا جماعة في ايه دي هبل. ايه هبل. اللخبطة دي؟ عشان نبيع يا مان، عشان نبيع ونضحك على الزبون. والليفة كانت قد كده هوت. فاكر الليفة دي اللي هي طبعا اللي كنت طبعا. كانت تبقى ناشفة نشا يا سلام. الليفة دي يا معلم، أنا طلبت من واحدة صاحبتنا ومن حماتي، كل ما صاحبتنا دي بتنزل مصر وكل ما حماتي بتيجي بطلب منهم ليفة بتاعتنا المصري. عشان أنا بالبذر. اه لا مش بالبذر بقى، ما هو دلوقتي ما بقاش بالبذر وما بقاش بتغليها وبتاع، هي بتيجي جاهزة متنضفة ومغلية وكل حاجة على الاستعمال بس. البرجوازية المتعفنة اللي انت اه عايش لا، فيها مش يا ده مشيش. الناس كلها كده دلوقتي. هو زمان اللي كنا بنجيبها وتتقص وتتقسم وتتغلي وتشال منها البذر لان دي اعظم ليفه. انما الليف البلاستيك اللي هنا ده ما بعرفش استحمى بيه، ما اقدرش انا احط بلاستيك على جسمي او اتليف بيه. فحسيت بحنين غير عادي للصابونة النابلسي شاهين. وبعد كده افتكرت ان كان في محاولة مم. من شركة نابلسي شاهين، لان انا لن انسى يعني لسه فاكر الاغنية. ان هم راحوا عاملين اعلانات في التلفزيون، وكان في حد بيغني دي دي دا دا دو بدل الشامبو. انا عمري ما سمعتها دي فعلا. لا نابلسي شاهين. لا كانت اغنيه عظيمه لا عظيمه عظيمه. لا يا راجل، انا عمري ما سمعتها الاغنيه دي. ايه دي لطيفه قوي. دي ده اه دو. والله.
بدل الشامبو. بدل الشامبو. والله لا، فدي وكمان يعني هم ادركوا ان الشامبو طغى عليهم. ده لما كانوا بيحتضروا وخلاص وعايزين يرفايفوا البراند ده. ورجعوا دلوقتي زي الفل حضرتك. اه اه، ما انا سامع انه. بس انا هقول لك بقى ان كل الكلام ده كله حصل في ال 24 ساعه اللي فاتوا. مم. يعني ده انت قعدت دش حصل. 24 ساعة بتستحمى؟ لا، الاحداث اللي حصلت، القصه المأساويه، التروماتيك اكسبيرينس اللي انا عشتها دي ايوه. حصلت من 24 ساعه. اوكي. من 12 ساعه لقيت حماتي بعت لمراتي رساله بتقول لها بصي بصي واو، انا لقيت شركه في امريكا بتبيع الصابون اللي معمول في نابلس، وبعت لها صور الصابون النابلسي اللي فعلا جاي من نابلس. يا راجل. والله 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 زي ما بقول لك كده هو. دي علامة يا مارد. اه والله والله. لقيت لورا بتقول لي انتوا تعرفوا الصابون ده؟ فانا لما شفت الصوره تعرفوا. قلت لها بنتي، اولا لا انا الصوره دي كنت جت منين باكله. واشمعنى دلوقتي؟ انا كنت يعني باكله في الصابون ده. الصابون ده كنا بنعمل بيه كل حاجه، بس يا ريت نعرف نجيبه دلوقتي ب 12 دولار. مش 12 دولار لا، يا ما كفره. تنزل مصر بقى، ما تنزل مصر اشتري لك ستوك وهات. هي 12 هي دولار ده حبيبي من هو المطار، انا. في مطار القاهره الدولي. لا، ما هو جوه مصر هتلاقيها بخمسة، بقول لك من 5 ل10 جنيه حسب هتشتريها منين، يعني في منطقة شعبية ولا منطقة محدودة متوسطة ولا منطقة غنية. بس هو أقدم إعلان لقيته لها كانت الصابونة خمس قروش، 5 ساغ. فعلا 5 جنيه بس. أحد ده نابلسي شاهين يا سمسم. أنت هتخليني ده أخرج زيت عن زيتون شعوري؟ يا راجل يا يا مؤمن. عم صلي على النبي بس. زيت زيتون إيه دلوقتي؟ ما هو زيت زيتون ده موجود في كل حتة دلوقتي. على رايك صحيح. اه بقى يعني ما بقاش بقى حاجة فظيعة ومعمول في فلسطين بس ولا في إيطاليا بس ولا مش عارف ايه، كل إن مصر بقى فيها شجر زيتون وزيت زيتون وزي الفل. فهنزل بقى اروح السوبر ماركت اجيب لي الشامبو كونديشنر دايما لا ليه يا عم؟ ما تروح تشوف وبلسم لك. قبله وبلسم بعده. طب ما تعمل إيه انت بقى نابلسي شاهين بتاعك، عشان انت عندك شجر زيتون. عندي شجر تاخد زيتون. تاخد 5 6 انتاج 5 6 شجرات كده، ده سهل جدا اصلا. انت بتحطه تطلعه مش عارف ايه، مع مكوناته سهله قوي. تحطه على النار عاليه كده، يغلي وبتاع لحد ما عمليه التصبين تحصل. انت عارف ان عمليه التصبن اسمها التصبن، لا خليك، لا فصابونه. التصبين، لا التصبين صبن ايديك يا ابني يا حبيبي، صبن ايديك كويس. التصبين ده عندنا احنا لما احنا حورنا ميتين امها. بس هي عملية التصبن دي طلع الصابونة بقى من التصبن، فهي الغليان ده والبتاع الحاجات تميكس مع بعض اسمها عملية تصبن، وبعدين تطلعها تصبها في حتة تنشف فيعجن كده ويمسك وتقطعه بقى يبقى بلوكات زي ما انت عايز بقى. ده سهلة جدا. وبعدين من هنا بقى نفهم انه الأستاذ انتصار في فيلم سهر الليالي لما قالت مش فاكر لأنهي ممثل فيهم، قالت له هروح الصبن واجيلك. كانت دي بتتكلم كلام سليم. هي قالت له هروح الصبن واجيلك، فالصبن من التصبين طبيعي. شفت بقى؟ فهمت. مين استاذ انتصار، وايه الفيلم ده، وهي كان قصدها ايه انت ما تعرفش انتصار الممثلة وما تعرفش فيلم سهر الليالي؟ سهر الليالي ده اللي هو كان فيه فور كابلز كانوا بينقطوا على ايوه بعض. ايوه ايوه اوكي. ايوه. فهم جابوا فتاة ليل في اوكي. مشهد من المشاهد كويس، وفتاة الليل دي كانت الممثلة انتصار. فهو واحد فيهم ده رايح بقى يخش معاه، فقالت له لا لا استنى بس ثانية واحدة الصبن واجيلك. اه فده. هترفرش. ايوه ريفريش. وانا انت برضو عارف اللي هي لو كانت، برجوازي متعفن ها. ما هي لا انا بس هي لو كانت قالت هترفرش كان ممكن تزود التعريفه بتاعتها الضعف على الاقل. احنا نسيب الناس مع الناس الافكار العميقه ديت. في رغاوي الصابون دي. صباحك فل يا معلم. صباح الجمال يا برنس.